السلام عليكم طلبة والطالبات، مرحبا بكم في لاشين ديالي سور يوتيوب في اول فيديو في اول كور، ولا الا بغينا نقولوا في اول موديول غادي نبدا نخدم به ان شاء الله، اللي هو لا بيوشيمي ستركتورال. كنعرفوا بلي بزاف ديال الطلبه كيقراوها برينسيپالمون في لي اف اس تي، كاين حتى في لا فاك ديال بنمسيك. مهم بزاف الناس كيقراوها، سورتو الناس اللي دايرين لا بيولوجي. بون في هاد لا فيديو هادي غادي نوريكم الانترودكسيون. الاول شابيتر غادي ندير لكم اللي هو لي ليبيد. بون اول حاجه غادي نوريكم البلان ديال الكور ديالنا. غيكونوا عندنا فيه 3 بارتي. لا بروميير بارتي غادي ندير لكم فيها انترودكسيون على هاد لو كور هذا، على لي ليبيد. اول حاجه غادي تكون ديفينيسيون، ومن بعد نديروا لامبورطونس بيولوجيك. ان شاء الله ما غاديش تكون طويله هاد لا فيديو هادي. مهم خصنا نعرفوا خصنا ناخذوا لهذوك لي نوسيون دو باز اللي خاصهم يكونوا عندنا على هاد لو شابيتر هذا ديال لي ليبيد. لا دوزيام بارتي غتكون على لي ليبيد سامبل، ولا نقدروا نسميوهم لي زوموليبيد. المهم هادشي كامل غادي نشوفوه مزيان ديتايي في لي فيديو جايين ان شاء الله. لي ليبيد سامبل غنشوفوا لي اسيد غرا، غنشوفوا الستيرويد، غنشوفوا لي غليسيريد اي لي بروبريتي ديالهم شيميك اي فيزيك. لا troisième partie غتكون على لي ليبيد كومبلكس، ولا كنسميوهم لي زيتيروليبيد. غنشوفوا دو تيب، لي غليسيروفوسفوليبيد اي لي سفنغوليبيد. ولا ديرنيير بارتي اللي هي ما طويلاش بزاف غتكون على لي ليبوبروتيين. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ونتمنى تعجبكم لا فيديو الشرح ديالي. اذا بسم الله نبداو على بركه الله. مهم هذا لو كور هذا الا كان ما كيبانش ليكم، راه غادي نخلي لكم لين فيغ لا باج ديالي في انستغرام. الا كنتو باغيين الكور نقادو لكم ونحطو لكم تمايا الا كنتو باغيين تخدموا منه. المهم انا دابا غادي نقرا وغادي نشرح لكم بشويه بشويه، وكنتمنى انكم تفهموا معايا. دونك اول حاجه غنشوفوا ديفينيسيون. قلنا les lipides ce sont des molécules organiques insolubles dans l'eau et solubles dans les solvants organiques apolaires comme le benzène, chloroforme et l'éther, etc. Donc, قلنا lipides insolubles dans l'eau. دونك اول حاجه ce sont des molécules organiques. شنو هي une molécule organique؟ يعني ضروري غادي تلقى فيها كربون، هيدروجين، اكسجين. هذه هي molécule organique. دونك قلنا les lipides ce sont des molécules organiques insolubles dans l'eau. insolubles dans l'eau يعني ما كيدوبوش في الماء، غير قابلين للذوبان في الماء. ثاني حاجه انهم solubles dans les solvants organiques. Les solvants organiques apolaires. شنو هما لي سولفون اورغانيك ابولير؟ قلنا مثال عندنا البنزين، كلوروفورم، ليتر اكسيتيرا. لي سولفون اورغانيك ابولير يعني راه فيهم لي موليكول ديالهم فيهم كربون، هيدروجين، اكسجين. شنو هي ابولير؟ ما خارج منهم حتى شي سبستيتيون. اكزامبل عندنا هنايا البنزين. شنو هو البنزين؟ لو بنزين راه هو لو سيكلو اكزان. نرسم لكم هنايا، نرسم لكم لا موليكول ديالو هنا. avec une alternance de double et simple liaison. c'est un système conjugué. مهم الا كنتو ما عارفينش هذا الشيء راه خليو لي في لي كومونتير الا عجباتكم لا فيديو وعجبكم الشرح ديالي باش نخدم معكم حتى لا شيمي اورغانيك. دونك قلنا لي ليبيد خاصكم تعقلوا عليها ضروريه. لي ليبيد ce sont des molécules organiques فيهم كونستيتيي ديال الكربون، هيدروجين، اكسجين. هادو كيكونوا ضروريين في لا موليكول اورغانيك. وحتى هنايا في لي ليبيد كيكونوا insolubles dans l'eau، غير قابلين للذوبان في الماء. et solubles dans les solvants organiques apolaires. بحال البنزين ابولير قلنا ما فيهم حتى شي سبستيتيون. هذا اللي بغينا نرجعوه بولير خاص يكون مثلا خارج منه هنايا واحد CH3،
واحد لو ميثيل، ولكن هو ابولير، يعني هنا لي ليبيد قابلين للذوبان سون سولوبل دون سي سولفون. نكملوا القرايه. الوغ ثاني حاجه كيقول لك باللي لا بريزونس دون لا موليكول دو موان ان اسيد غرا او شين غراس، يعني هنا غادي تلقاو على الاقل واحد لاسيد غرا في هذيك لا موليكول ديال لي ليبيد، اولا كتلقاو شين غراس اولا نقدروا نقولوا لها غريس. يا اما غادي تلقى اسيد غرا واحد يعني حمض دهني واحد، ولا غادي تلقى شين غراس سلسله دهنيه في هذيك لا موليكول ديال لي ليبيد. واحد الحاجه اخرى خاصكم تعرفوها، لي ليبيد ماشي بحال لي مثلا لي بروتيين شنو هما؟ انشينمون ارونجمون داسيد اميني، يعني سلسله متواصله ديال لي اسيد اميني. هنا لا، لي ليبيد لا، كتلقى فيهم لي اسيد غرا او موان وحده، وغادي تلقى معاهم اون اوتر موليكول، يا اما غادي يكونوا لي اسيد غرا بوحدهم، يا اما غادي تلقى لي اسيد غرا ولا اون شين غراس سلسله من لي اسيد غرا بلس شين غراس يعني سلسله دهنيه بلس اون اوتر موليكول. هادشي كامل غنشوفوه في لي بارتي جايين ان شاء الله. Donc, ces acides gras sont rattachés aux lipides en raison de leur insolubilité dans l'eau, bحال le cholestérol, les stéroïdes, la vitamine D. Donc, قلنا هاد les acides gras sont rattachés aux lipides, les acides gras rattachés aux lipides. علاش؟ حيت عندهم نفس لا فونكسيون، حتى لي اسيد غرا insoluble dans l'eau. insoluble dans l'eau. exemple ديال هاد لي اسيد غرا عندنا كوليسترول، ستيرويد، لا فيتامين دي. دونك نعاودو نديرو récapitulation. لي ليبيد خاصكم تعرفوها ce sont des molécules organiques، يعني عندنا كربون، هيدروجين، اكسجين، insoluble dans l'eau غير قابلين للذوبان في الماء، ولكن soluble dans les solvants organiques apolaires قابلين للذوبان في المحاليل العضويه apolaire، ياك يعني اللي ما فيهم حتى شي سبستيتيون خارج منهم. اكزامبل هنايا اللي وريتكم لو بنزين هو لو سيكلو اكزان، ان سيكل ما فيه حتى شي سبستيتيون، هذا ما كاينش فيه ان سيكل. دونك وثاني حاجه قلنا لي ليبيد غنلقاو فيهم او موان واحد لاسيد غرا ولا شين غراس سلسله دهنيه، ماشي بحال لي بروتيين اللي غادي تلقاو فيهم انشينمون داسيد اميني بوحدهم. هنا غادي تلقى لاسيد غرا plus une autre molécule, soit l'acide gras seulement, soit l'acide gras plus une autre molécule. Ou les acides gras liés مع les lipides حيت حتى هما عندهم نفس لا فونكسيون نفس لا فونكسيون ديالهم، حتى هما insoluble dans l'eau. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي في هاد لا فيديو هادي اللي قلنا لامبورطونس بيولوجيك ديال لي ليبيد. دونك عندنا اول حاجه ريزيرف دينيرجي ستوكي دون لي تيسيو اديبو. دونك غادي يكون عندنا هنايا واحد ستوك ديال لينيرجي فين غادي يكون في لي تيسيو اديبو، يعني في الانسجه الدهنيه ياك. ثاني حاجه غادي يكون عندنا رول بلاستيك اي ستركتورال لي فوسفوليبيد. هذه خاصكم اصلا خاصكم تكونوا زعما عارفينها. في لا ممبران بلازميك شنو غنلقاو؟ واحد لا كوش ليبيديك، انا نرسمها لكم هنايا. غتلقاو واحد لا كوش ليبيديك، هذه كنسميوهم لي فوسفو ليبيد. كتلقاو دو كوش، كتكون لا تيت. دونك قلنا او نيفو دو لا ممبران بلازميك عندنا واحد لا بيكوش ليبيديك. دونك هنا كيكون عندنا فورماسيون ديال بيكوش ليبيديك ولا كنقولوا لي فوسفوليبيد. هنا اشنو كنلقاو؟ هذه سميتها لا تيت
لا تيت كتكون هيدروفيل، يعني واحد لا موليكول اللي كتبغي الماء، هيدروفيل كتبغي الماء. لاشين كتكون هيدروفوب. شنو كتعني هيدروفوب؟ كيل نيم بالو. هاد لاشين هادي ما كيعجبهاش لو. علاش ما كيعجبهاش؟ يعني il est insoluble dans l'eau. يعني هنا شنو عندنا au niveau de la chaîne؟ عندنا لاسيد غرا ولا شين غراس. من بعد اشنو عندنا؟